سامي جهاد فاتوم وإلتو كابري دليق التونسي سور البلاتو وزيد لي برو كابتن حس وزيدني حاتم البوس زينب المالكي مراد زغيدي سافا اتر انتونس الكلنا اون ذي اير سافا كومونسي قولي يا خليل قولي يا عبير اللي جهاد جاي لو تليفون بيب هاو جاي كلارني سي اي اف ام بيبي سالاري والي دوبلي خلع علينا الاخلاص ترانكيلو كوا انرجي للتوب émission مخدومة pour toi نضال هاو جاي بوزيتيفي وصبحكم سور بداي ديناميزي فايقين كل ماتيني انا معاك سور لو تراجي ضحك وجو اكتواليتي برشا ربحو برشا غني معانا تفيقو 100% هيا فيقو زيد في الصون معانا تفيقو فايقين كل ماتيني انا معاك سور لو تراجي ضحك وجو اكتواليتي برشا ربحو برشا غني معانا تفيقو 100% هيا فيقو زيد في الصون معانا تفيقو هات الجو ساعد معانا تفيقوا كل صباح ان شاء الله نهاركم زين نتمنى لكم كل الخير النهار هذا بجاه النهار الجمعة ان شاء الله صبحيتكم بديت بالكدا ان شاء الله نهاركم بدا بالكدا ان شاء الله الويكاند بتاعكم يتعدى بالكدا نتمنى لكم كل الخير وكل عادة ديما معايا فين نعطيكم لي بون بلون على ذاك تاع اليوم باش نحكي لكم على دختي اشري وتهنى عن دارتي اقوى اسباس دو فونت نتاع غرو اي بوتي الكتروميناجي ملتي ميديا اي تيليفوني في تونس. زيد نحطولك على ذمتك ان غران شوا اي اون ايكيب كاليفيي ا فوتر سيرفيس تنصحك باش تشري اللي تحب عليه بالضبط. دارتي تهنى. نحب نفكر 90 دينار دينار يقعدوا في جيبك البرودوي دارتي بلوس. اشري وتهنى عن دارتي اقوى اسباس دو فونت نتاع غرو اي بوتي الكتروميناجي ملتي ميديا اي تيليفوني في تونس. زيد نحطولك على ذمتك ان غران شوا اي اون ايكيب كاليفيي ا فوتر سيرفيس تنصحك باش تشري اللي تحب عليه بالضبط. دارتي تهنى. حكينا قبيله على الاخبار اللي صار في 24 ساعه الاخر، حكينا مع مراد ومع وائل ومع زينب ومع كيف الكل على شنو صار دو مانيير جينيرال في 24 ساعه الاخر. اما يظهر لي يلزمنا زاده نعرفوا شنو صار في الراديوات والتلفز في 24 ساعه. ان شاء الله خير، ان شاء الله خير نضال وربي يستر. وما تزيدش تكرهني اليوم نهار الجمعة، دالي عمل الجمعة معانا، ممكن هذايا اخر نهار بتاع دالي معانا في الاميسيون. قولي زينب ساعات يقول لك الجسد يغدرك والا يعمل حاجة انت مش حاططها في مخك. قال لك اليوم في الزابينغ وعمل له هكا الجسم نتاع نتحلف فيك بالكسر. دوك الجسد نتاعو حكي قبل ما تكلم الكلمات نتاع محمد التونسي. بادي لانجويج ما يفرقش الزابينغ على قد ما يفرقش الزابينغ. يا خويا زينب محلاه، يا خويا زينب محلاه، يا خويا ما بدكم مرك، يا خويا ما بدكم مرك. ربي يستر. خلينا نسمعوا توا واش فما في الاس ا في التونسي. نهاركم زين، نهاركم عسل، نهاركم سمح، نهاركم فل. شعب الماتينال العظيم اهلا وسهلا اليكم الزقيم. يا الفايقين يا ولدي راكم تعبتوني. نضال السعدي بعد ما حكي مع الاموات في حلقه البارح، اسمعوا شنو يقول على خبر الموت. برشا ايموسيون في البلاتو مع المومون توشون هذا. كان الموت عندك معلومه من الفرحه شنو صاحبي تيز؟ انت راك خويا تخوف تحكي مع الاموات والموت عندك معلومه، تحبش تقدم ايميسيون في الزلاز وترتاح. لحظه مازال الضرب. شوف نضال كي قدم ديديكاس لشكون شنو يقول. 20 دقيقه مازلتوا معنا على راديو اف ام، احلى راديو، كل فريق فايقين. كيف ما نعطيكم الاخبار كل يوم، كيف ما نعطيكم المعلومات كل يوم، لازمنا نعطيكم زاده الجود فايبس والانرجي بوزيتيف باش نجموا ديماري وتبداو نهاركم بالكدا، تبداو نهاركم على قاعده وتكملوا جمعتكم زاده على قاعده. على ذيك عندنا فاطمه باش تعطينا البهجه وسرور. بهجه وسرور وفاطمه. اليوم في البهجة والسرور عندي خبر يعمل 66 كيف. خبر باهي كالعادة بيان سور، والعادة والعوايد يفرح، أما سورتو يخلينا نفتخروا اللي احنا توانسة. اليوم اترافير الكرونيك هذيا نحب نتلموا ونحب نقول أيها تونسيون، أيتها تونسيات، اليوم ولدكم حاجتوا بيكم، ولدكم لازمكم تقفوا معاه، هذا واجب. رياض عبد الهادي وبلوتو الباش مهندس رياض، قرا في تونس، تخرج من تونس وكمل رسالة الدكتوراه متاعو في ليون. أما اليوم مشارك في كومبيتيسيون مسابقة في قطر، بالضبط في الدوحة. المسابقة اسمها نجوم وعلوم، مسابقة معروفة ومرموقة
دايوغ هذه الدوره نمرو 13 نتاعها، يشاركوا فيها آلاف المتسابقين، يقعدوا منهم كان شويه اكهو للمرحله اللي بعدها، باش في الاخر بالكل يختاروا 8 هما اللي باش يدخلوا يجربوا ويخدموا على لي بروجي نتاعهم اللي هما مقررينهم ومختارينهم في لي لابوراتوار في الدوحه. رياض باش نشوفوه غدوه ان شاء الله باش يقدم لنا المشروع نتاعو، وان شاء الله يا ربي من سمسومة قلبي اونكور اون فوا يتعدى للمرحله اللي بعدها ويفرحنا ويفرح قلوبنا ان شاء الله. رياض غدوه ما لازموش يحس روحه وحده، ما لازموش يحس روحه مطيش هكاكا لا والي لا تالي. غدوه لازم الكل نحلوا التلفزه، نخليو خصوا له وقت اللي هو نتفرجوا فيه ونقولوا له رانا وراك رانا معاك. فما تصويت مش توا غدوه باش يقدم البروجي نتاعو في اطار الكاستينغ. غدوه لازم تحكي. اما وقت اللي احنا نبداو نتفرجوا ندعيو ونقولوا يا رب يا عالي يتعدى، نتعداو للإيتاب اللي بعدها، وقتها يولي فما تصويت 50%. 50% الاصوات من عند الجمهور اللي احنا اللي باش نصوتوا وماناش باش نخليه وحده، و50% لي جوري. دونك لازمنا الكلنا نتفرجوا فيه، نقولوا له رانا وراك ونقولوا له رانا معاك. اليوم رياض معنا احنا في التليفون، خاطرنا احنا فريق الفايقين قررنا اللي احنا من توا باش نقولوا له راك ماكش وحدك رانا معاك، الفايقين معاك. رياض صباح الخير. رياض جيب لنا كيف يا رياض. يا وعنا رياض عنا في الدوحة، يا وعنا رياض عنا، يا وعنا رياض عنا في الدوحة، يا وعنا رياض. مرحبا بكم. صباح الفل في تونس. صباح الفل. صباح الياسمين. زوز فايقين وناشطين ومتجندين ليك انت رياض، وفرحانين بيك يا رياض، فرحانين بيك، فخورين بيك. ادجكتيف اخر الاولاد. انا عندي ليه كلمه باش ترفع له معنوياته على الاخر. قل. رياض مدريد نحبك. رياض مدريد ان شاء الله. الكلنا ندعيو لك من سمسومة قلبنا، ان توكا انا سمسومة قلبي حاضره قاعده تدعي لك. ندعيو لك من سمسومة قلب فاطمه. لا سمسومة قلبي ترفع الناس الكل ما تخافوش. فيا سمسومة قلب. رياض انت توا في الدوحه، غدوه ان شاء الله باش نتفرجوا في الحلقه اللي باش تقدم فيها البروجي نتاعك. قبيليك قلت لي اللي انت ما تنجمش تحكي لنا على البروجي برشا ما تنجم تلمح لنا، انا نستنى فيك باش تلمح لنا. ياسر قلت لي التونسي. عادي حقوق التاليف. دونك جست تصليح صغير، هو الليله يتعدى على اليوتيوب وغدوه على الشين تيلي. ماناش خالتين اونيني ابارتير من 7 نتاع العشيه. 7 نتاع العشيه هات نقيدوا خذوا معنا راديو نتفرجوا في رياض. وبالنسبه للعباد اللي ما تنجمش تتفرج على اليوتيوب، غدوه في التيلي الشروق الجزائريه 8 نتاع العشيه بوقت تونس. الجاره الشروق 8 نتاع العشيه بوقت تونس. الكلنا غدوه مع رياض. يلزمنا نشجعوا ليزينيسياتيف هذوما، لازمنا نشجعوا العباد هذوما. قول لي زينب. انا جوست سؤال مهم برشا، نحب نعرف شنو كان يعطينا سينوبسيس على المشروع، خلينا نعرفوا بالضبط على شنو باش يدافع رياض غدو. داكور. دونك هي الفكره اللي يشاركوا بها ديجا المئات والالاف اللي يصبوا على البرنامج نتاع ستارز اوف ساينس. بارمي لي كريتير لازمها تكون اوريجينال، لازمها تكون عندها شانس كبيره باش تكون مخوله انها تكون عندها براءه اختراع. ساشون كو براءه الاختراع ما يجريش تكون على العالم العربي فقط، وانما على العالم الكل، يعني لازمها تكون ايدي بروفتابل على العالم الكل. دونك انا كبرودوي اللي معناها اللي اقترحته في البرنامج هو باش يحل لنا مشكله يوميا قاعدين نشوفها احنا الناس الكل، خاصه يعني في العصر نتاع الديجيتال اللي نشوف فيه الايامات هذيا في حياتنا. بدرجه اولى باش يكون ديستيني للاطباء، للسوشيال ميديا انفلونسر ولا الكرياتور دو كونتوني على السوشيال ميديا، وللرجال الاعمال اللي بداوا رجال الاعلام بلوتو اللي بداوا ان ديبلاسمون، يعني في تنقلاتهم الميدانيه. تري بيان، سي تري كلير رياض، يعطيك الصحه. دونك الرونديفو اليوم على اليوتيوب، وغدويك ان شاء الله على قناه شروق الجزائريه في 8 نتاع الليل. ميرسي بوكو رياض، ان شاء الله من قلبنا تتوفق وتتعدى للإيتاب اللي بعدها، وباش نكونوا وراك وماناش باش نسلموا فيك. نهارك زين رياض، بون جورني. باي باي رياض. باي رياض. كوراج رياض. بيان بابا بيان. لولا رياض، نحب جوست نرجع على حاجه. وقت قلت من سمسومة قلب فاطمه قالت لي قلبي يرفع الناس. باركينج عندها باركينج مش قلب. عطاير سؤال عطاير، شكون قلبه اكبر، المراه ولا الراجل؟ شكون قلبه اكبر؟ روحانيا ولا روحانيا؟ سيونتيفيكمون قد سيونتيفيكمون المراه اكبر قلب. المراه اكبر. نجم نجاوبوكم بعد في كل اكسبريس. ما زلتوا معنا على اف ام احلى رجل جروب. ان شاء الله نهاركم زين، ان شاء الله صباحكم ديب بالكدا. 8
و36 دقيقة قبيلة سألت ليكيب قلت لكم حسب رأيكم شكون قلبه أكبر الراجل ولا المرأة؟ أنا نحكي نقول سيونتيفيكمون. أنا نقول المرأة قلبها أكبر حتى سيونتيفيكمون، روحانيا هذيك أكيد. علاش أكيد؟ أنا نقول يا أخي هذا رأيي أنا. يا خويا عايش. انا والله طرحت علي هكا موضوع ياسر معقد. توا النسويه الفيمينيزم متفاهمين فيه، وقت اللي راجل يحاول يكون تقريبا معتدل وباش نقول ما نمشيو كل سواسيه نقبلوه، لكن كي المراه تعمل هالتمييز هذايا لازمنا نضحك. اون تيلمون دو غوتار يا وائل كون دوا غاترابي. انا مانيش مع كل انواع الفيمينيزم، انا مع الهيومانيزم. انا يظهر لي تبدل اليوم يظهر لي ولا ما بين لازمنا غاتراب لو غوتار كمان. معنا برشا الاف السنين لازمنا نرجعوه. قلب شكون اكبر؟ قلب شكون أكبر؟ انا متاكد نضال قبل ما تعطينا النتائج المراه قلبها كبير، وهذا ما يتخالفوش على الاثنين، ولكن الراجل راهو قلبه باركينج حقيقي. راهو يهز راهو ينجم يحب على الكل. تفهمها بالريبرتوار من بعد قداش ينجم يهز. سيونتيفيكمون الراجل اي قلبه يوزن ابوبري 300 جرام. باهي. والمرأة على جدولت نحكي واكي قلبها يوزن ابوبري 250 جرام. بالسمسومه ولا بلاش السمسومه؟ يعني فما هذيك وحده توزن رايه. جربي زيد فيها خلينا هاي جودة لتونس. يلا يعني الرجال ما تحسوش دجاج قال مثال جاو 300 جرام مع الراجل. هما زوز قلوب كيف كيف فما 50 جرام. هو المراه غير كيف كيف وجهتها وباش يقولوا لنا كان براجل الكل كيف كيف ما نظنش هذا اللي باش يشوفوه تو في الهوروسكوب. لوروسكوب. صباح الخير 12 مليون، صباح الخير 12 برج الحمل. انت تداعيات الفول مون اللي مازال كيتعدى ما مشيتش معاك برشا، على خاطر في الوقت هذاك مش شهر تنطبق عليك الابيات التاليه: ساعات نشوف الدنيا بالمقلوب، ساعات نخمم اكثر من المطلوب، للشاعر ايالي. لذلك اخطاك من الفول مون وتنجم تلتجئ للفول المدمس نتاعنا في المتناول، وكل قدير وقدره حتى السوداني يمشي معاك. الثور البرج الوحيد اللي نجم يحلم عينيه محلوله. الثوره بالله والله ما تعرف عليه حتى شيء ماله. البرج الوحيد قلنا اللي نجم يحلم عينيه محلوله. يا ثور تحب تحلم ارقد، تحب تعمل قوم، معناها ما تخليكش الامور. فما مشروع تجاري فاق بيك عندك السرحه، ديما كي تشتري حاجه احسب باقيك مليح خاصه اليوم. الجوزاء ارضاء الجميع غايه شبه مستحيله يا جوزاء، يعني مثالش الاذواق تختلف، ماكش برودوز وماكش دبي وماكش فايقين على اي اف ام، راهو تنجم معناها ما تعجبش العباد. على كل جوزاء كي تحصل كعبتين وكعبه باهين تتسمى سلكتها يا جوزاء. السرطان ما ادراك ما البرج. اي نعم ما ادراك انت الجمل عاد. انا الجمل صح. سرطان عامل رومبو على جمل ناخذ مثالش. برج شعبي برج شعبي على كل المقاييس، طاقه ابداعيه كبيره. كل سرطان فاش يوظفها، مثال السرطان ينجم يقنعك الي 2021 تونس نظام ملكي. صحيح برا صحيح عنده قوه اقناع كبيره. حذاري من الغرور يا سرطان، خاصه كي تبدا عامل رومبو على جمل. الاسد جوك باهي اسد عايشك. طاقه نتاع عمل وما راح تصنع بها الفارق اليوم. بلغتنا الاسد اليوم عامل كيف لدرجه انه باش يفض مشكله كبيره بنكته. اليوم لازمني نكتب اليوم ما تنساهاش اسد. وتو كان فما حاجه تو جبت بيعتها اسد. العذراء نعرف اللي نيتك طيبه ما قصد حتى شيء، اما ساعات الموقف المحرج ما عندوش وقت، خاصه كي يبدا احراج مجدي سميري. تحكي على زابينج بتاع اليوم جهاد. نسلم عليك نسمع فينا اكيد. اذا العذراء كان المشتري كمل هكا يدور ويعكل هارب من عطارد، راهو باش يصير الموقف المحرج. الميزان في وسط الحظبه والزحمه والضوضاء تنجم تقضي قضيتك بكل هدوء يا ميزان، كيما الطون تاعي توا. حقا ميزان شد يمينك في الفيسبوك، لا تعمل جامات على اخر حاجات في حياتك تحب تعمل لهم جام. العقرب اليوم هو النهار اللي لازمك تعمل روحك ما سمعتش ما ريتش وبالتالي ما قلتش. اوكي عقرب اوكي عقرب من غير مداخلات وشهادات حيه وتدخلات وتوضيحات، ما يخرجش من الدار. اوكي خليك بعيد وتو كل شيء يشد بلاصته وياخذ حجمه الطبيعي يا عقرب. بالنسبه للقوس انت عكس العقرب اليوم، تحس في روحك بطل خارق من انتاج مارفل ولا دي سي كوميكس ولا على غير الرجل العنكبوت، الرجل الوطواط، المراه الهره. ما عقلتهمش انا باتمان. باتمان وكاتومن وسوبرمان. سوبرمان الكواكب الكل معاك، سيجار
سيجار تعرفوا باكو كواكب ولا صحيح. الجدي صحيح لا تؤجل عمل اليوم الى الغد، صحيح خير البر عاجله، اما يا جدي انت تزرب تسوينج يا جدي، مش باهي لاعصابك ومش باهي للموضوع بيدو، كان تشم في ريحه مشوي هذاك مخك ما سكتش، ارحم روحك يا جدي. أدلوا اليوم عامل رونفوا على حمل في علاقة بالكرم والجود والعطاء. تذكروا الحمل كيفاش رباعي الدفع؟ نعم. اليوم الدلو وكيك رباعي الدفع. اليوم الدلو باش يخلع روحه بالمصروف. اليوم الدلو مستعد يضحي ويجمد مشاكله الخاصة في الفريجيدير ويضحي من أجل الآخر. معناه يجمد مشاكله؟ معناه يعني عادي تحل باش تاخذ أبو زمية باردة تلقى بحذاها شطر قارصة ومشاكل نتاع فهمت؟ الحوت ختامها مسك. حوت عليك عايش يا حوت روحك في بلاستيك. الحوت ظهر لي فرصه باش تقعد وحدك شويه وتحكي مع روحك، ونأكد لك باش تلقاها المشكله في الكوانات نتاع نفسيتك. لوج مليح في ذاتك تحت التابي ورا الريدوات فوق التلفزه، المشكله راهي صغيره اما تتلقاها. كانوا هذم الهوروسكوب تاع اليوم. شكرا نحب نعرج على هوروسكوباتي اللي انا قلتهم راهم صالحين سبت واحد زاده، خاطر ماناش باش نتقابلوا دونك يمشيوا سبت واحد. نكلموك. باهي خلينا توا نكملوا نمشوا للربح مع بيك ومع ساسو. هات الكاش. Ce jeu vous est proposé par BIC. ديما فما ستيلو بيك يواتيك. بيك pour une rentrée réussie. نمشيو توا لساسوها حلومه اللي موجوده كما قلنا قدام فاكولتي منوبه. باش تربح واحد فيكم من اللي موجودين بحذاها كادو قيمته 100 دينار ودو لو دو برودوي بيك. صباح النور يا احلام. صباح الخير. صباح النور. خير احلام. انا متغشى شويه على فاطمه تخيل. علاش شويه؟ علاش برشا؟ مستمعين بتاعي بعثوا لي قالوا لي راهو فاطمه بوعون تجبد فيك. فما كوكيرو. بخير. جبدت اللحم الا اللحم عايشك عشان تتنجم تجبد الخضره اما اللحم التجاره ديجا معبله عليا. سؤال حلومه، الكوته عادة طلعت شويه ولا مازلنا كي البارح؟ والله طلعت 2%. باهي دوسمون مش يرموك كما يقولوا. باهي فما زوز جاو سالوا على نضال السعدي و10 جاو سالوا على 100 وبيك يحبوا السلوات بيك يا خويا. ونحب نكون صريح الحقيقه ونكون اناتك الزوز اللي جاو سالوا عليا انا اللي بعثتهم باش يكون واضح. غش احنا معروفين بالمصداقيه راهو نضال. صحيح. اما قولي حلومه شكون بحذاك حبيبي؟ والله احنا بحذينا نشرفوا معاك. نسيت اسمك مش على حاجه. نشرفوا معاك اسمك مش على حاجه. سهسوها ما يجيش عجب لقاها في زابي بالطبيعه. تفضل. صباح الفل. ياسمين. رانيا شنو حوالي قد عمرك؟ 19 بروميير اني سنة رانيا. اش تقرا؟ اي بريبار منوبه. ما شاء الله ما شاء الله ربي معاك وان شاء الله ربي ينجحك بجاه النهار ونتمنيو لك كل الخير ونتمنيو لك انك انت درايج اخر بريبا منوبه ونتمنيو لك انك انت درايج اخر تكون رابحه 100 دينار. ما نعرفش هسه تاع شنو القطار السريع. خلينا نمشيو ديريكتومون للسؤال. السؤال نتاعنا اليوم يقول قداش من كيلومتر تنجم تكتب بستيلو بيك كريستال؟ قداش من كيلومتر تنجم تكتب بستيلو بيك كريستال؟ الإجابة كانت موجودة على الفيسبوك. خلينا نشوفوك تبعت ولا ادخلوا لللايف نتاع اف وشوفوا دليل قاعد يعمل في الغشه توا باش فما غش معروفين بالمصداقيه. ادخلوا لباش فيسبوك بيك فما الاجابه راهو فما الاجابه. نعطيها مؤشر. الزوز نتاع نضال قاعدين يقولوا لها. نعطيها مؤشر نعاونها من الباساج للمنزه. عندي انا مؤشر واحد اخر. سوم الفوفيلي كيلو فوفيلي. يلا الكرة عندك تو. قداش من كيلومتر؟ سامحوني باش نكح. 3 كيلومتر. اش قالت؟ 3 كيلومتر والجواب صحيح. مبروك عليك 100 دينار ودو لو دو برودوي من عند بيك. باهين. ال 100 دينار هذوما شنو باش تعمل بهم؟ قول لي اول حاجه باش تعملها. ما تحرجهاش خليها. والله ما نعرفش.
مصروف مصروف فلوسك وتصرفها كيف ما تحب انت والف مبروك وان شاء الله الويكاند بتاعك يتعدى مزيان كيفك وهاتا وسي وصلت لك القضيه نتاعك. اقوى لقطه صارت نعمل هكا الكاميرا قالت لي فاطمه شنية 30 ستيل وميجات مش ستيل. انا نطلب من اليوم عاش قاعدون يحذي المره الاخرى يعمل يقول 7-3 على البلانتيات المره ذي يعمل لي 30 انا ما عادش بدل مانيش نسمعوا زاد كلام حاتم الحاج قال نقعد فوق حجرات بعضنا هذا نشوفوا ديسباتشينغ صحيح وتوكا مبروك عليك مره اخرى وانتم ما تنساوش تسمعوا فينا اللي ديما تلقى ستيلو بيك يواتيك. Ce jeu vous a été proposé par BIC. ديما فما ستيلو بيك يواتيك. BIC pour une rentrée réussie. باش نرجعوا لكم شويه اخر مع الديبا ما بين بالله فما صوره يا نضال قبل الصوره اللي كنا نشوفوا فيها نتاع السهسوها والفايزه رانيا ان شاء الله مبروك عليها. فما صوره لفتت انتباهي مراد ممكن انت زاده. نحن كنا قدام كليه الاداب بمنوبه من راكمه كليه الاداب وراس سهسوها كان فما علم تونسي رفع محليها التصوير العلم اللي كان نزلوه كان تتذكروه وحتى طلعوا في راسه علم داعش او كعلم تونس ومراه من جديد دخلت اي تو الدكتوره ولا الدكتوره موافقه ان شاء الله. دونك صوره ياسر محلاها يسهسوها يعطيك صحه على الكادراج وان شاء الله علم تونس ديما يرفرف وان شاء الله انتم نهاركم ديما يبدا معانا من 7 ل 9 ونص. خلينا تو نتعدل ببليستي صغيره ونرجعوا لكم. 8:48 دقيقة قاعدين تسمعوا فينا على اي اف ام احلى راديو فايقين وان شاء الله تكونوا فايقين وان شاء الله نهاركم احلى نهار وان شاء الله الويكند بتاعكم يتعدى مزيان. قول لي جهاد تحب تقول حاجة؟ زوز مستمعين في الشطر الاخر نتاع الكوكب سنة وجاك ذا وادي يسمعوا فينا توا من فيرجينيا نحيوهم برشا. فيرجينيا تحية لهم طبعا مش برجها راهو نحيونا برج فيرجينيا طبعا نحيوهم برشا. نحيو المستمعين نتاعنا من كل بلاصة جاي توا وقيد. لا عندك مستمعين انت تحبهم برشا زاد نضال غير التوانسة بلادك برشا يسمعوا فينا برشا اخواتنا من تسعة خاطري مصريين رحت شوار ليبيا الله نحيو المستمعين نتاعنا من كل بلاصه 1 2 3 فيفا الجيري هذا بسم الاخضر فيفا الجيري تحية لهم طبعا الكل. خلينا نرجعوا توا سبيسيال ديديكاس للناس عنابه وناس وجده وناس تيزي وزو يمشي من الجزائر للمغرب وينقز ويرجع صحيح تجبد وبربي كان عندنا مستمعين من الجزائر يفسروا لنا علاش يعملوا ديديكاس ساعات الكهرباء او سبيسيال ديديكاس لل 407 تي دي اي عمري ما فهمتها ما مصوروا بها التورناج خاطر وي نقولوا زاد المراد اللي عنده مستمعين راهو يسمعوا فيه برشا من ليبيا نحيوهم. هي سي فري هما اللي كانوا معورين برشا وقت الكره تو في السياسه اقل شويه السياسه اقل من الكره اما في الكره لا بالحق تقعد به يتبعوا والله نحكي بجد معناتها البارح حليت الباج فايق وين قريت ميساجات برشا ميساجات ولي ميساج نتاع الكونت نتاعي ونلقى العباد يسمعوا فينا بالحق من كل بلاصه من فرنسا من ليبيا من ايطاليا من المغرب منوبه حاجه وتوا من لونجلتير سامي يسمع فينا من لونجلتير بعث لنا صباح الخير ما شاء الله. نحيوهم الناس الكل وتوا جاء وقت الرسمي جاء وقت الديبا. كيف ما قلنا لكم السؤال متاعنا اليوم مع او ضد اطلاق حوار وطني شامل. الحوار هذا عنا قداش نسمعوا به باش يصير ولا يلزموا يصير ولا مع انه يصير ولا. الديبا اليوم كالعاده باش يكون مع وائل مقابله حاتم نعملوا مراد سمعني مراد صباح التوفيق اسمع تباتشيت معز وفهمناها حاتم كيفاش اسمعني حتى مشكل فما فاتته في الزابينغ فما مره زينب غلط قلت لها مالك خلي مالك خلي معنا كلها ومالك افهم انت معناها انا وين فانا كوكب فهمتني باهي دونك نعاودوها الديبا باش يكون مع حاتم ومراد سفيان جلال سفيان نعطي ديما يعمل فيهم غسيل الغلطه انا عيط لي وليد مره مع وائل يلا شبيك وليد هكا خلينا نمشيو معناتها بلوس غير مع وائل ومراد دونك 3 فوا يلزم تقيد صحيح كل واحده يلزم 3 لونسمون باش ينجح فيهم على خاطر انا حبيت احمد ربي مراد احمد ربي ما قالكش معنا رانيا بالليل يا راجل نذكر اللي رانيا راهي برج صدريه واضح ميرسي على فورماسيون جيد. دوك احنا حاطين لكم سونداج عودوا المره الرابعه حاطين لكم سونداج على الباج انستغرام نتاعنا توا وقيت باش نسمعوا ديبا
باش تاخذ مراد دقيقه من بعد وائل دقيقه نعملوا دوره. خليه يبدا وائل. ديو من هوني دابا من غادي. لي با مال لي با مال. وائل 2-3. اسف على الفرنسيه حلوه. صوت من هنا نزول من هناك. يظهر لي خليك في البوليتيك. وانا قبل خليك في السياسه خير. خليني قبل ديبا نحب جوست نحيي كل بنيه اسمها رانيا نقول ان شاء الله نهارك زين. ان شاء الله يا ربي تعدي لك نهار جمعه باهي وان شاء الله تعمل الحاجات الكل اللي تحب عليهم ونبوسك برشا الرانيات الكل. يا خويا محسنه مضمنه والعزوزه رانيا. توكا يلا وائل باش نبداو بك انت تاخذ دقيقه من بعد مراد ياخذ دقيقه نعملوا دوره من بعد نرجعوا لكم كل واحد يزيد دقيقه اخرى. عندنا دقيقه في الكرونو. خليلو ميرسي. لا فسر قبل عاد شنو طلبت منك. طلبت منا حاجه قبل ما تعطيني الكلمه. انكم تو في الموضوع هذا فما ناس مع انه يكون موجود الحوار هذا وفما ناس من اللي يسمعوا فينا ضد الحوار هذا لاسباب. كل واحد عنده اسبابه. انتم زاده ممكن عندكم ديزافي مختلفين اما احنا رانا باش نحاولوا نوصلوا صوت كل واحد فيهم. اون فا ريبريزونتي باش نمثلوا العباد اللي هما رايهم مع والعباد اللي هما رايهم ضد مع حاتم ومراد ولا حاتم ومراد. يزي ما عادش تقدم 5 مرات 5 لونسمون. مراد انت تفرح جبدك نسي صاحبه وعشيره وائل. اسمعني اذا وائل باش يتبنى موقف. مراد باش يتبنى موقف. شنو الموقف اللي باش تاخذ؟ اذا اليوم باش نتبنى موقف ونحاول نقدم حجج مع تنظيم حوار وطني شامل. ومراد بيان سور ضد. باش نبداو بك انت وائل دقيقه في الكرونو. اذا نحكيو هوني على حوار وطني مش مشابه لحوار 2013 اللي رعاوه الرباعي الراعي للحوار كما تعرفوا بقياده اتحاد الشغل والابتكار منظمه الاعراف. علاش لازم اليوم حوار وطني شامل في البلاد؟ لانه وقلناها بصوت واحد على ما اظن لا للانفراد باداره البلاد وخاصة بإدارة الفترة الاستثنائية. نحكيو على إدارة الخلاف في تونس، الإدارة السلمية للخلاف. اليوم تونس بدأت تتقسم أكثر فأكثر، حتى نسب المساندة للرئيس الرافض للحوار رفضوا من عند الاتحاد ورفضوا من عند الأحزاب. اليوم المساندين ليه قاعدين يقلوا، ولو كانت موجة عارمة من 94% نزل ل 90%. السونداج الجاي متأكد باش يكون أقل برشا على مستوى نسبة المساندة. نحكيو اللي تونس تدار الحوار هذا راهو من قديم الزمان. نضال مراد نحكيو على بلاد راهي معتدلة، طقسها ناسها قلوبنا كلنا تقريبا عنا الاعتدال كصفة وكعادة فينا. شكرا وائل. خذنا الدقيقة الأولى ياخذ تو مراد ومن بعد نرجعوا لك. مراد فما توب كرونو. 3 2 1 جو. ميرسي جلال. المهنة كرونومتر. هو الدور هذا صعيب لأنه أنا مانيش متبني الرأي هذا. باش نحاول نفسره كمان للأقلية أو الأغلبية مانيش عارف كيفاش نصنفوه. اللي تقول وأنه باش نعملوا نظام سياسي جديد وباش نعملوا قانون انتخابي جديد، لأنه هذا هو الموضوع متاع الحوار. ما حاجتهمش باش ياخذوا رأي الخبراء والمنظمات والأحزاب. علاش؟ على خاطر يعتبروا وأنه الثورة الحقانية بدأت نهار 23 أكتوبر، والثورة هذه يلزمها تكون في شكل تسونامي وما يلزمهاش تكون إصلاحية، يلزمها تكون ثورية، معناها تعصف بكل ما بنيته تونس تقريبا في 50 سنة الأخرانيين لبناء هذا كلامهم نخبة جديدة. مش كلامي أنا، كلام نوفل سعيد اللي هو البيس 2 نتاع كلام الرئيس قيس سعيد. كي تحط ستيريو معناها يتكلم الرئيس قيس سعيد ويفسر مع الرئيس أخو الرئيس نوفل سعيد لابسوس ريفيناتور. ما عادش تقول لي حاتم ومراد وكل شيء. حتى انا عملت الرئيس نوفل سعيد. كيف نقولوا لي غير من اي واحد ينجم يغلط به يغلط. مراد ميرسي. توا ناخذ لافي كوميم تاع زين. نحب ناخذ لافي تاع زين في اللي سمعته. والله معناتها اليوم فما اجماع انه حتى حد ما يحب فما شكون ينفرد برأيه ولا ينفرد بالقرار، وأنه الناس الكل تساهم في مصير البلاد اللي هو مصيرنا الكل في الآخر. معناتها هو مصير الشعب التونسي، ماهوش مصير شخص وإلا الدائرة متاع أشخاص. وخلينا نمشي ونبعدوا على بسوس متاع مراد. فما حاجة مهمة جدا، البلاد ما عادش عندها برشا وقت تخسروا. دونك حتى كي باش تحدد حوار، حدد التايمينج متاعه، حدد شكون يشارك فيه، كيفاش باش يتعمل. توانس عينهم بهذا ولا بالكش من بعد السونداج يبدا عندك الأرقام أكثر. نتا عندي الأرقام وفما 12,000 إنسان صوت. فما 12,000 مصوت باش نشوفوا بعد رايهم. باش نرجعوا لوائل دقيقة. إذا قلت مع الحوار هذا الشامل، طبعا الشامل يعني المنظمات، يعني المجتمع المدني بصفة عامة، ويعني كذلك الأحزاب. شكون الأحزاب؟ صحيح نظمنا حوار من قبل، نجحنا في أنه نركزوا السلم الاجتماعية وتسليم السلطة
كيف بطريقه سلميه، لكن فشلنا في انتاج نخبه سياسيه حاكمه جديده تنجم تمشي الامور بطريقه سلسه سليمه وناجحه. دونك هذاك علاش اليوم اللي باش يقعدوا على الطاوله يجب تطهيرها، تعقيمها الطاوله هذه، نظفوها بالكدا بالمنظمات طبعا الوطنيه وكذلك من الاحزاب. اللي فشل في الانتخابات من قبل على مستوى الحسابيه، طبعا المستوى الحسابي نحكيو على دائره المحاسبات اللي عنده اتهامات بانه عنده مال سياسي اكثر من اللازم وغيره الانفاقات نتاعو، هذا الكل نبعدوه، لكن ننظموا حوار كمام. علاش؟ لانه الطاوله تلمنا الكل، كي العائله ما تتعشاش على نفس الطاوله تجي فيها الفرقه، ومن الفرقه تجي الغربه، وانت في بلادك كان تجيك الغربه تجيك النقمه، وهذا ينجم يولد انقسام كبير غدوه في البلاد يوصلنا حتى لتهديد السلم الاجتماعيه. وسمعنا لغه الخنان. شكرا وائل. مراد عندك دقيقه باش تجاوب. اللي يحبوا الرئيس يكون هو الأول والأخير يقرر شنو النظام السياسي وشنو القانون الانتخابي اللي باش نخدموا به. من أهم حاجة يقولوا عليها هو أنه تقريبا المنظومة الحزبية الكل يعتبروها ملوثة مرشية موسخة، والدليل هو أنه البارح خرج الخبر أنه صارت جرائم انتخابية ديجا في 2014 باش ما نحكيوش على 2019، وبالتالي فما تصور إذا صح جديد إذا صح وأنه تونس الغد تبنى من غير أحزاب. هذايا فما شكون معاه ويعتبر أنه المستقبل في شكل جديد من الممارسة السياسية ما نحتاجوش فيها الأحزاب. لكن ردوا بالنا وقت ما الأحزاب هي ما يسمى ديكور انترميديير، معناه يجيو ما بين المواطنين وما بين السلطة. إذا كان باش نخليو السلطة عند شخص واحد وقتها باش نبنيو شكل سياسي جديد تماما، وممكن ينجم يكون بعيد على اللي نحبوه، ممكن زاده هذاك ما يريده جزء من الشعب التونسي. واضح. سمعناكم تو الجوز، تو يلزمكم تسمعوا شنو المستمعين رايهم. 12,000 برشا راهو. 12,000 ما شاء الله والله بارك الله برشا. شكرا لهم اللي شاركوا. تم صح. 12 مليون مع أو ضد أن يكون فما حوار وطني. بون فما 60% وفما 40%. 60% ضد داكور، و40% متوقع أن يكون موجود حوار وطني. هدايا عندي سؤال ليك نضال، وانت تنقل توا في رأي الناس من 4 أيام تقريبا 5 اليوم. كل يوم النسبة متاع الناس اللي مع قرارات الرئيس الشمولية والشاملة قاعدة تنقص. كان لاحظتها البارح نحكيو على 36% ظهر لي، مع اليوم ولاو 40%. هذا مع اجراءات جزئيه اعلن عليها. اعطيني غدوه شنو باش يصير وقت اللي تقعد تغني وحدك وجناحك يرد عليك يولي نشاز. وانا ما نغنيش ما تكبسني معناتك انا ما نغنيش. انا تعرف شنو نعمل؟ انا نقول لك اللي توا 9 واللي توا باش تعداو الميتيو والاخبار هكا ماكس ميتيو والاخبار مع الفولي. دليق التونسي سور البلاتو وزيد لي برو، كابتن حس وزيدني حاتم البوس، زينب المالكي مراد زغيدي سافا اتر انتونس، الكلنا اون ذا اير سافا كومونسي. قول لي يا خليل قول لي يا عبير اللي جي هاد جاي، لو تليفون بيب هاو جاي كلارني سي اي اف ام بيبي سالاري والي دوبلي، خلى علينا الاخلاص ترانكيلو كوا انرجي للتوب ايميسيون مخدومه بور توا. نضال هاو جاي بوزيتيفي وصبحكم سور بداي ديناميزي. فايقين كل ماتيني انا معاك سور لو تراجي، ضحك وجو اكتواليتي برشا ربح وبرشا غني، معانا تفيقو 100%. هيا فيقو زيد في الصون، معانا تفيقو فايقين كل ماتيني انا معاك سور لو تراجي، ضحك وجو اكتواليتي برشا ربح وبرشا غني، معانا تفيقو 100%. هيا فيقو زيد في الصون، معانا تفيقو من 7 ل 9:30 مع فايقين. ان شاء الله نهاركم بدي برقدين، ان شاء الله صباحكم بدي برقدين. ما يسالش حاجه، قول لي جيت. والله بالحق ساعات تلقى مستمع ديجا المستمعين بتاع فايقين انا نحب نحييهم على خاطرهم ضامرين برشا، على خاطرهم فايقين برشا، على خاطر ساعات فما مستمع تتمناه بحذاك كرونيكور. والله بالحق اللهم صل على النبي، عمل لنا ليستا احمد الميرجري برج الطويل، دالي التونسي برج الوزير. والله بالحق على قبيلك قلت انا رانيا اللي ربحت بتاع البيك برج السدريه، بناء على الموضوع ونسج على المنوال
ذكي برشا ذكي برشا ذكي برشا. كريم كالي نحيوه برشا. تحيه الكريم. تحيه كريم. وتحيه لاي بلاصه فيها فيها الابراج فيها برج. نضال برج خليفه نذكروا اي نعم تواريخ في برج خليفه توا التصاور التذكاريه موجودين في الاول دونتري للياق. علاش هذيك وجهك نضال؟ علاش شنو تفكر في بس ما سبيل قول على سبيل ما لازمهاش تتعرف. عندي حاجه اخرى حسب المريول نتاعو دالي التونسي برج الخضراء. بالله خضراء بيستاش شويه. لا مش بيستاش هذاك. انت عملت اولمبيك شويه سامحني باسكو عملت باسكو هي حكيت عدان قبيليكا فما برج الرومي. برج الرومي حلومي وانا جيل السبعينات الكل يعرفوا نسكروها مع مراد اللي هو برج العامري. نسكروها هكا. خلينا تو نتعداو للمومون اللي تحبوه انتم الناس الكل، لو مومون اللي انتم تحصلوا شكون من عائلتكم من اصحابكم من احبابكم. يس تسلك ولا هذاك شنو باش نشوفوا فيه؟ باستا وتسلك وتست ما تحكيليش. باستا وتسلك وتست. الو وي عاصم ابراهيم. مرحبا بك خويا. مرحبا خويا. منين تكلم فينا ابراهيم؟ خويا انا توفيري هنا. مرحبا بك ابراهيم. عايشك ربي يفضلك. يعيشك. كلمتنا انت باش تحصل شكون من العائله ولا من الاصحاب؟ اي عندي نسيبي خويا مغلب علي انا نحب نعمل معنا به. مش انت وحدك صاحبي. نسيبك شنو باش تعمل له؟ باهي باش نقول له انا راني دخلت في نقاش انا وقتك البارح حاد خلينا نحكي نقاش الحاد. نركز مع الحاد. ياكا وتقول له راني وصلت لموصلها وطفله تحب تتعلق، اذا شوف لي حل في الموضوع خاطر ديما يفضل لي فيها هو. نجم تقول له راهو بلبستها شويه راهي داخت ويجي القى حل مثلا. اما دخت وحدها دخت وحدها ابراهيم انت ما درتش فيها وما مسيتيش. نقول له راهي داخ يجي فيقها. داخ يجي فيقها. يجي فيقها. واضح مريك واضح. نكلموا ضربها اخوها. ضرب لي حد ضرب لي العنف ما نسجلوش على العنف. صحيح. نكلموا نسيبك شو اسمه نسيبك. مخاطبكم مشغول حاليا بمكالمة أخرى. Votre correspondant est actuellement en communication. تحكي معها انت طول ديريكت دومين. جو. الو. جو. وينك جليل؟ سافا بوناساب؟ سافا الحمد لله. وينك انت شعب؟ وينك؟ هاني خويا هاني خويا سافا. بوناساب يا ودي شنو غلطت في نمروك يا صاحبي؟ والله ما سمعتك. ما تكلمني يا خويا كان مرة في الفيل. شبيك فهمت؟ ايش باش نعمل؟ لا بيس تسمعني برجولي انا نحبك ونقدرك ونعزك. اما راهي البارح اختك زعلتت معايا برجولي. هذه نعرفها راه نتاع الدخله نتاع نحبك ونقدرك ونعزك نتاع مشكله نتاع اختك تعاركت معايا نتاعني واحد في رستورون ما ندرى شنيا كذا. شكون الغالب؟ كالعاده يا اخي كالعاده برجولي راهي داخت توا ويتفيق راني ما بقيت منع. داخت اي تعاركت انا وياها خويا وزعلت حتى انا شوي. كان عرفت لها بطمان انا كل مره موضوع كل مره لزت لي خويا لزت لي ما بقيت ما نعمل انا. يا ابو نسب ما بتكلم عاد بابا من الاول انت. يعني كلمتك بعد ما داخل قبل ما تسوق باش نكلم والمواضيع هذيك الكل نورمالمون تتكلم في التليفون فلان راهو كذا راهو صار وماك تعرفها هي طفله وكذا وخرنانه. هي انت تعرف خويا تعرفني مريقل حتى انا راهو اما المره هذيا برجوليه اذا شوف معها حل خويا فيق راهي داخل معها باش تقوم يجم رميت القاتله. صاحبي فيقها شنو يفيقها؟ هذه راني نتاع نجي معناها ونجيب العائله ومعناها ونفزع العباد وزاد مين بالعصي ما عندنا حتى قلق راهو. عليه خويا عليه خويا بوناساب احنا مريقلين مع بعض. بابا اسمعني بابا انظر اخاك ظالما ومظلوما. انا كيفاش تا خويا باش نقف معاك انا تو نمشي معاك فازا باهي راني جاي انا خويا تو تنظم الامور وكذا امورنا منظمه على الاخر فهمت. تنحكي معاك نستنى فيك وما انت لازمك تدس فاسك زيد اخويا باش نعطيك انا مفتاح الكره وبعدين تخرجها وافرح بها وصلح الموضوع ولم وصاحبي وخليني عليك انا خليني نسمع فيك انا خليها عندي الموضوع ولم بيناتنا بطبيعه الموضوع اخي. فهمت. انا برجوليه زيد لازمك تدس فاسك معايا زيد. ايش باش نعمل؟ شنو هي الموضوع؟ اعطيني خويا على قدر. خليلي مفتاح الدار نعم فيه مفتاح الدار. عندي فازه حتى تو صاحبي لما نقول يعني كعبه بكعبه ولا انا كعبه بكعبه لا
شنو تحكي فيها معايا ولي تقرا فيها؟ لا خويا بريقي بعدين باش تفضلي الموضوع مع اختك خويا جاوبتني. جمال معاك راهو كوكا ولا جمال معاك نضال السعدي. انت تو على اي اف ام قاعدين نسمعوا فيك انا والليكيب الكل والمستمعين نتاع اي اف ام الكل. نضال السعدي تو تفادلك ابو نسب نضال السعدي يعني يا خويا قلت راني حضرت روحي خذيت قزوز من الدار عاد وحدك من بعد اسمع هاك شغل مفتاح وركح امورك جوك ديجا انت قلت نضال السعدي وانا قلت في شعري وحدي عايش خويا جلال يعيشك يفضلك. ان توكا ما شاء الله عليك خويا عجبتني كيفاش قلت له برا خرجها وهكا واحد وكل شيء اي خويا ايش نعملوا كاو يقوم بالبيت. وان شاء الله خويا نسيبك واختك ان شاء الله ربي يهنيهم عايش خويا نضال عايش خويا بابا عايش خويا. اما احنا السؤال نتاعنا توا سهل وقصير المفتاح علاش؟ يا جميل المفتاح والله ما نحب نعرف فيها حزب لطيف مانيفيك ان شاء الله محل بركه. عايشك يفضلك يا جلال ميرسي. اللي كلمناش اسمه ابراهيم وانتم زاد اللي قاعدين تسمعوا فينا كيف كان تحبوا تحصلوا شكون من العائله من الاصحاب من الاحباب تبعثوا لنا ميساج على الكونت انستغرام تاعنا fayiq.in تكتبوا لنا باستا وتسلك والتست باستا وتسلك والتست حلقه سلكت حلقه يعطيك الصحة. اسمع انا نحب نعمل معكم حاجه انتم اللي تسمعوا فينا مستانسين احنا باستا وتسلك تكلمونا وانتم تحاولوا تحسوا شكون. اما نحب نجرب حاجه جديده نحب احنا نسلكوها لكم في باستا وتسلك. دونك نعاود نقولها لكم مره اخرى. كان انتم عندكم مثلا مرتك تحب تطلقك، صاحبتك تحب تقصها معاك، عارفك يحب يطردك، عندك مشكله مع الفائق، عندك مشكله مع الملاك، تحب احنا نعاونوك نسلكوها لك. ابعث لنا ميساج على الكونت انستغرام fayiq.in اكتب لنا سلكوها لي ونمرو تليفونك واحنا نكلموك ونحاولوا نسلكوها لك كل سوا الموضوع. وباستا وتسلك والتست باش تحدي نهار زين شارجي نهارك بالبوزيتيفيتي والجود فايبس مع فايقين في أقوى ماتينال فايقين مع نضال. 9:21 ما زلتوا معنا على راديو اي اف ام احلى راديو زابينج ما زلتوا معنا على راديو اي اف ام احلى راديو مع زينب المالكي مراد الزغيدي جهاد الشيرني داري تونسي هلو فاطمه بوعون ووائل توكابري. لقيت هذا نورمالمون انتم مستانسين نعديو لكم الانترفيو مع زينب. انا نحب نحكي تري سيريوزمون. هاني باش نقول حاجه الساعه قبل ما نبداو في الانترفيو نحب نشكر من سمسومة قلبي. أيوة. أنا خديت هيك مرتين. نحب نشكر من سمسومة قلبي زينب المالكي. هاني باش نقول لكم علاش فما حاجة ممكن ما تعرفوهاش. أنا هذه الجمعة الأولى بالنسبة لي كمناشد إذاعي كلمت زينب قلت لها زينب نحب الجمعة الأولى نتاعي لو طون كو جو مانستال لو طون اللي نركز نحبك تكون معايا لوميير تاميزي بالحق سيريوزمون. قلت لها يا خويا محليني يا خويا محليك اول مره انت محليك نو سيريوزمون ولا بالحق. قلت لها بور لو ديماراج بالبدايه نتاعي نحبك زينب انت تكون موجوده معايا الجمعه الاولى. حاجه راسيورونت تفرهدني بالنسبه ليا باش نلقى زينب في البلاتو. وجهها صوتها الدوسور نتاعها حاجه ما تنجم كان تعطيني اكيليبر وتفرهدني وتخليني نبدا التشالنج والديفي هذايا بالكدا. دونك انا طلبت منها حاجه قلت لها زينب تنجمش تكون موجوده الجمعه الاولى هكا هو جوست تقف معايا وجاوبت بريزونت قالت لي اوكي الجمعه الاولى باش نكون معاك. سي نورمال مانيفيك عطينا الجمعه مع بعضنا. مستانسه انت باش تعمل انترفيو اما انا مانيش باش نكلم لك حتى واحد. اما لازم نجاوبك انا على هذه على خاطر سي تري امبورطون. اول حاجه انا نحب الناس اللي قاعدين يسمعوا فينا الكل نعرف اللي الراديو راهي تعود انك تستانس باصوات تستانس بناس تستانس بطريقه انك حتى تقوم بها في الصباح. التشالنج كبير برشا السنه وراهو ما فما حتى شيء كان الباهي للمستمعين الكل. الناس الكل تتنافس باش تفرحكم انتم الناس اللي قاعدين تسمعوا. الناس الكل قاعده تخدم ليل ونهار باش انتم تاخذوا المعلومات باش تكونوا في بالكم باش تكونوا فايقين على اللي صاير في البلاد وزاد تفرحوا وتربحوا برشا حاجات. حاجه اخرى انا نحب برشا ناس يتبعوا نضال في حاجه على خاطر انا ريت عندي مده وذاك علاش قلت لك ايه نجي ونقعد معاك الجمعه الاولى وهات نبداو وجو سوي افيك توا في التشالنج وانا نعرف اللي باش تقرب على الدنيا. نضال من اكثر الناس المجتهدين اللي نعرفه اللي عنده برشا
متواضع، يسمع من عند الناس الكل اللي يعرفوا حاجات أكثر منه باش ياخوا أكثر معلومات، يخدم أكثر من العباد الكل باش يحرص أنه يقدم أحسن ما فم مع الناس الكل، اللي يسلم قريب على العباد الكل. دونك فما إيماج نفهمها متاع الممثل النجم، فما إيماج نفهمها متاع نجم التلفزة، لكن فما نضال آخر أنا ماذا بيا وليداتكم أنتوما يشبهوا له في الحاجات هذوما الكل، كم الخدمة، كم التربية، كم الأخلاق. أنا نتمنى برشا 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 ناس يوليوا يشبهوا لك، وكنت سعيدة جدا إني نقص معك الجمعة هذه. أنا حجمت كيفه يا والله برافو برافو زين. نضال يخدم صباح وليل صحيح، وجهاد يخدم ليل كامل زاد. لا مي أنا أسمع، أنا نشكر تري سيريوزمون، شكرت نضال، ما زلت نحب نشكر الفريق الكل على خاطر فما فريق ذهبي في هالطاولة هذية بالحق. الكلهم يسووا الذهب، الكلهم عندهم الضمار، عندهم الذكاء، عندهم الثقافة. راهو الضحك ماهوش حاجة سهلة باش تكتب ضمار وباش تضحك العباد، انك تكون في الاكtualité والبلاد شاعله كوكوت واليوم فما شكون يلاسيوم لا ريسبونسابيلتي باش يحكي فيها. انا نحييهم الناس الكل باش يحكيوا على الاكtualité اليوم. شكرا ليه وائل على خاطر الناس الكل يعرفوا 20 سنه خدمه ما شاء الله في الصحافه، واليوم موجود في الكرسي هذاك باش يكون في الفريق. طاقه خارقه للعاده. فاطمه بوعون عندك اون انرجي اكسترا اوردينير، ضحكتها بركه ترد الروح في الصباح. دونك ان شاء الله موافقه زاده. محمد علي التونسي، ما عادش تقول محمد رمضان، انت باش تكون محمد علي التونسي، تونس هذاك هو المهم. جهاد الشيرني مش انا باش نحكي، البارح نعيمه عملت انوماج اكسترا اوردينير، اما جهاد مازال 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 مازال. مراد حبيت جوست نقول لك انا شرف ليا انا اللي قعدت بحذاك حتى شويه برك ونسمع من عندك شويه برك. تي موديل، تي بالحق اون فغي ايكون الجينيراسيون كامله كيفي انا، وان شاء الله يا ربي اللي جاي خير لكم الكل. وقديش فرحت اللي قمت معاكم جماعه كامله الجمعه هذه. اما هذا الكل ما يفسرش علاش تغادر العمل الاذاعي وتهاجر الكوت ديفوار لتجاره الاناناس. انا نحب الكوت ديفوار كيما نضال على الاخر. والله حتى قاعد تقرا في مخي. تحيه لصاحبتي انصاف بوغدير اللي هي موجوده في رواندا، واللي قاعده تقول لي اجا قول لها راهو حلمي اني نزور القاره نتاعنا اللي تونس عطاتها اسم مراو زراعه اناناس خدمه اخرى يا خويا. ميسالش نمشي نزرع انا زينب. عندنا فكره يلا قول غادروا نضال. سؤال زينب مستانسه تطرح الاسئله. وش خصك نطرح اسئله؟ يلا جميل. نحب الانترفيو احنا نعملوها. اسمعني كلكم زميو برشا يا خويا ما عليك. عايش والله يا في قام خالد باش نسالوك ولا سيء باش نسالوك سؤال تري رابيد. يلا في ساعه يلا. السؤال قداش عمري 37 نقول انا. كمل سؤالك زينب. والله تقدر 25 يا زينب اقسم بالله. زينب السؤال الاول، العباد الكل تحبك الحمد لله، العباد الكل تحترمك الحمد لله، العباد الكل تعطيك برشا ثقه الحمد لله. الراديو يظهر لي عملتهم الكل كيف ما يقولوها. حاولت عملتهم الكل. شنو اكثر حاجه تحب تمشي فيها الديفي جديد نتاعك، التشالنج جديد اللي حاجه جديده عليك صعيب عليك وتحب تمشي لها وتعملها؟ انتم الكلكم تعرفوا قيمه الانفلونس. انا التلفزه بدلت لي حياتي وانا صغيره. انا من قروه ما عندنا حتى شيء باش نتفرهدوا، كنا نتفرجوا في التلفزه. تفرجت على التلفزه نتاع تونس، نتاع الولايات المتحده الامريكيه، نتاع فرنسا كنا نتفرجوا في كانال، كنت نتفرج في اوبرا، كنت نتفرج في كنت تفكروا فما برنامج اسمه ذا فيو مع 4 سيدات خارقات العاده. دوك التلفزه تنجم تنور لك مخك، تحلك مخك وتخلي عندها اون انفلونس بوزيتيف. نتمنى تكون عندي اون انفلونس بوزيتيف باش ندعو العباد يخموا في حاجات مختلفه، مش بالضروره نغير لهم رايهم، اما نستدعاهم انهم يخموا اكثر ونكونوا معاهم اكثر. هذا اللي نحب. نزيدوك سؤال اخر من عند وائل وكهو. يلا. اللي يقول زينب المالك يقول ايفام، واللي يقول ايفام يقول نحبها ايفام. اللي يقول زينب المالك يقول افاده، يقول بهجه وسرور واسف فاطمه هوني. لا يقول شابو با، يقول مع زينب المالك يقول مع الناس، يقول قرب وذكاء وافاده وعطاء، بيانفيونس اي انتليجنس في كل مرحله. نحبكم. بدون احتساب البرنامج هذا حبيت نعرف منك زينب، العين في العين اكثر تجربه، بدون احتساب البرنامج هذا أكثر تجربة كانت بالنسبة ليك طيبة شيقة ناجحة، حتى علاش لا مفيدة شخصيا وجماعيا على الكلهم نحبهم، والكلهم كيف ما يقولوا ولادي، والكلهم تعلقت بهم، والكلهم كان عندهم نجاح الحمد لله. لكن ما نجمش ما نذكرش فزت تسمع العز وجعفر القاسمي اي لو غران سوكسي بيان سور، اي برشا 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 محبة وبرشا تعلمت على الاخر من لو غران رياليزاتور جعفر القاسمي. تحية لجعفر. نحيوه برشا جعفر. السؤال الأخير على طريقة وائل توكابري. رتب يلا من 1 ل5 حسب وين تلقى راحتك وأيها أقرب إلى قلبك اليوم.
زينب المالكي. أي هؤلاء أقرب إلى قلبك؟ زينب لانيماترو راديو. لانيماترو أقرب. مالك أقرب القلب. زينب الكرونيكوز. زينب المديرة في علاقة بالإدارة. اي نعم. زينب الممثلة الصوتية أو مؤخرا زينب الممثلة الركحية. زينب الممثلة الصاعدة قاعدة نكتشف في حاجة في التياترو، قاعدة نقرأ، قاعدة نتعلم. قداش محلاه انك تبدا تتعلم في حاجة بو امبورت شنو الحاجة اللي تحبوها، تعلموا اللي تحبوا. انك انت تمشي وتقعد وتسكت وتتعلم نعمة من عند المولى سين غراس. اي حاجة تحبوا تعلموها. فشيخة كبيرة في الركح. ميرسي بوكو. ونحب نقول لكم انتم اللي تسمعوا فينا كان تحبوا تتفرجوا في زينب ما تكثرش على التياترو. تمشيوا للمسرح اليوم الستة. اليوم 6 تاع العشية عرض 24 معك العبسي يا عيسى. انا مع 60 تلميذ اليوم تلامذة باخراج الكبير نوف العزارة واللي الحقيقة سيدي بلاتو مع لي زيكيب الكل، مع لي كلاس الكل، فما بين 60 و70 ممثل. معك عصام العبسي. نعم معنا عصام. خلطنا توا الاخر ليميسيون تاعنا. ميرسي بوكو زينب، ميرسي اللي وقفت معايا الجمعة الأولى افيك غران بليزير باش تخلي علينا بلاصة. عايش. نحب نقول لكم انتم اللي تسمعوا فينا اللي عدينا معاكم الجمعة واحنا شيخين فايقين مفرهدين. مساجاتكم قريناهم، لي رومارك نتاعكم ناخذوهم اون كونسيديراسيون، وان شاء الله نتقابلوا الجمعة الجاية 7 متاع الصباح كل يوم، من 2 للجمعة من 7 ل 9:30. اما قبل نحب كيف ما كل يوم نخرجوكم انتم رابحين على ذاك باش نتعداو التليفون رابيدمون يجيك الغناية الغافل. يجيك الغناية الغافل. الو الو بونجور. وي عسلامة. عسلامة. شكون معايا؟ سليمة؟ لا انا كاسو اللي كتبت لك بداية. بعيدة. ركور أزرب واحد. أسرع هدف. برافو. ايش اسمك خويا؟ يوسن بول. اسمي غايث. شكون معايا؟ غايث معك نضال السعدي. انت توا على اي اف ام، وتوا انت ربحت 200 دينار من عند اي اف ام. مبروك عليك غايث. نكملوا الجمعة مع كاسو بعيدة، وما تبعدوش علينا برشا. نتقابلوا نهار الاثنين السبعة. باي. نهاية اسبوع طيبة. فايقين مع نضال.